علاش حبي؟ شوفي نقول لك، ديري واحد الحاجة تكون في بالك زوينه، ديري كما كيديروا بعض الزوامل. خذي عاد الفكرة كاع ما ديري افكار الزوامل، خذي عاد الفكره. الراجل من تلاقاي معاه تلاقاي على مصلحتك. مصلحتك شنو هي؟ هو يتعامل معاك مزيان، هو يحترمك، هو يقدرك، هو يبغيك، هو يكوكك. كيف ما هو غيضرب بالزبه انت غتضربي بالطبون. هو كيجيب راسو، انت كتجيبي راسك. من غير ضيعتي كنراك معاه وانت ناعسه معاه في الفراش واحد، باش نكونوا فاهمين. انت عيشي نفس الدور، عيشي نفس الدور، ما تبقايش ديري فيه راجلك وديري فيه باك. الدار يدخل لك بيجامه، جاي غادي هذا يجيب لك زويف. هذا هما الرجال حبي، هذا هو الاهتمام. دور الرجل في حياة المراة العربية هو يخدم عليها ويفيكها. ما كتشوفيش السواعد عيالاتهم كاع ما كيشوفوا الضوء، ولكن تلقايهم كلهم ديوبات والماس وهادي وهادي وهادي، ويخرج يدير بوحده ما بغى في الزنقة ومرته في الدار على راسو، والعيشه اللي تعيشها مرته ما تعيشهاش مرة واحدة اخرى معاه. ها كيبان لكم باش نكونوا فاهمين مع بعضياتنا. البنات كبيسهم ما مشيت نوصل ل50 نقطة في التكباس، حيت التكباس البنات كيخلي لك ال compte كيقول تيك توك راه انت فلانه فرتلانه، راه انت غادا مزيانه. واش فهمتي؟ حيت اختي كاين المشارير اللي كيسينياليونا، اللي كيسبونا. حنا زوامل الافينا اللي فينا ما كونوا مع الرجال ديال كيهضر ولاد الناس، ما كونوا مع العيالات fidèles. ما كايناش fidèle اختي. الشمايت راه لقى ثقبه ثقبه، اي ثقبه كيلقاوها محلولة كيسدوها هادو الشمايت. اما فرق ما بين الرجال اللي كيكونوا كيهضروا يعجبهم يضربوا اللحم بقلاويه، هذيك فرق ما بين الراجل يعني كيعجبوه الدراري، مرة مرة كيمشي عند شي واحد كيحط له زبوك المحسولو. كاين رجال في اوروبا مجوجين اللي هما، انا كنهضر على ولاد بلادي OK، ما كنهضرش على الجزائريين حيت انا ما عارفش على الجزائر بزاف. اللي كنعرف عليهم، يعني اللي كنعرف على بعض منهم، هو في شكل وكيحترموني وكيقدروني. اللي تلاقيت معاهم في الواقع الصراحة غا انا مع الوقت بقيت كنسبهم، حيت هما كانوا كيسبوا لي بلادي وكيسبوني انا وهذاك الشيء. ولكن صافي حيدت هذيك الفكره. علاش؟ حيت انا ما كيخصوش يكون عندي مشكل لا مع دولة قد الخلاق، خصو يكون عندي مشكل مع الشخص اللي كيعايرني بس. ما علينا البنات، قربت نوصل. زيديش البنات ثلاثة المرات في وجهي، الله يسهل عليكم. شوفوا واحد الله تنقدروا نوصلوا، هاد جوج البنات ثلاثة نقدروا نوصلوا، راه حيت ما كايناش البنات دي. صبري نشوف، ما كايناش البنات كاع. انا كنعرف live من كيكونوا فيه البنات ديال التكباس. خصنا حنا غير تكباس البانطايه، ما خاصناش هذا، خاصنا تكباس البانطايه بس، هو اللي كيطلع لنا النقاط وكيخلينا ال compte في واحد الحماية. يعني البنات انا تقريبا كنهضر دائما المحتوى ديالي راه نتوما عارفين شنو هو، يعني راه ما نقدرش نجبد لكم شي حاجة جديدة ولا من غير لا قرايت وتوفقت في حياتي وتبدلوا لي افكاري وتبدلت، يعني تبدلت لي فكرتي على الحياة هكا. البنات شكرا حب، انا كنشوف شكون اللي كيكبس، انا راه ماشي عوار. Tot i que els poltres es posen dempeus als pocs minuts de néixer, es cansen abans que els adults, per la qual cosa necessiten una bona migdiada cada cop que es presenta l'ocasió. La tranquil·litat de saber que la mare està en guàrdia mentre ella mateixa intenta fer una mica de المهم البنات نخليكم اختي، انا غادي نمشي. شكرا لكم بزاف بزاف على تكبيساتكم وهذاك الشيء، الله يسهل عليكم. بالنسبة للرجال اللي كيدخلوا عندي اللايفات ديالي وكيبقاو يسبوني وداك الشيء، الله يسهل عليكم حتى نتوما، والله يعطيكم على قد النية ديالكم. واللي راجل الله يكمل عليه في الرجله ديالو، واللي شماته الله يكمل عليه في التشمتيات ديالو، واللي ود الحرام وغدار وكيأذي بنات الناس وولاد الناس، بغيت ربي الحبيب من يجيب من يأذي ويخرج له على حياته ويضر. الضرر ديال الراجل ماشي هو الضرر ديال المراة، يضر ضران ويبكي من قلبه الدم، ما يبكيش الدموع، يبكي الدم باش يعرف بحق الحقره ويعرف بحق هذاك الدور اللي حنا كنطيحوا فيه. اما ديك الشمته اللي كيشمتوها بصفة عامة، يا زامل يا مراة. وتصوري معايا حنا عندنا حبي في العالم ديالنا العربي، الراجل كيخرج مع المثلي كيطلع فوق وكيدير به ما بغى، كيسالي كيندم كيعطيه قتله، كيدير له تليفون وكيدير له حوايج وكيجري عليه، اقسم بالله العظيم. وحنا علاش الزوامل كيكونوا عارفين بزاف د الحوايج؟ حيت حنا كنعيشوا بزاف د الحوايج يا baby. شتي الراجل اللي كنحشم منك يقول لك انت الحاجة، حيت الرجال 90% كيحشموا من العيالات تعرفوا عليهم كل شيء. هذه واحد الحاجة تكون في بالك، الراجل ما يبغي زامل يعرف عليه وما يبغيش مرة تعرف عليه، باش تكون في بالك. اللي يبغي زامل يعرف عليه وما يبغيش مرة تعرف عليه. الراجل بالنسبة له مع المراة كيخصو تعرف عليه غير هذاك الشيء اللي هو فيه زوين كهو راجل بس، بلا اقل ولا اكثر. والراجل يقدر ما يعاودش للمراة ويعاود للزامل، ولا تاق في المراة غتكون قحبه، ما غتكونش يعني شي حاجة اخرى، غتكون قحبه عاد يثيق فيها. باش نكونوا فاهمين، انا جلست مع الرجال وكنعرف الرجال واخا ما نعرفهمش قدكم، حيت نتوما اللي عيالات تخلقيتوا ليهم وتخلقيتوا لبعضياتكم. ولكن على تجاربي انا في الحياة ما كنشوف انا الراجل اللي كيجي يعاود لي على مرته انا عرفني غزامل ديال الخلا. نهضروا كنرجعوا للواقع. انا في ديني كنبقاو non sé qué non sé quanto، ولكن انا عندي حريتي كنعيش حياتي كيف ما بغيت. ولكن هو من غيخلي مرأة تزوج بها على سنة الله ورسوله، يولد معها الولاد في دارها، ويجي انا يناقش معايا مواضيع اللي كيخصو يناقشهم مع مرته، هذا راه العجب في الدنيا، هذا راه العجب في الدنيا قبل الاخرة. علاش انا بزاف د الشمايت ما كيدخلوش عندي؟ حيت انا حبي كنمشي لهم لهذيك الجهة اللي هما مدرقينها وكنعري الدين ديال معاها، كنعريها انايا. البنات كبيسوا نوصلوا 40 ما بقى لنا والو. كان على الريال حيت نتوما الشمايت كثار. دابا كتدخل عندي على الواتساب، دخل عندي على ال privé، انا غتلقى عندي 3000 ديال les messages، 3000، 3000، يعني 3000، شحال؟ 3000، 1000 و1000 و1000، 3000 ديال les messages، كلهم شمايت، كلهم شمايت، كلهم في les comptes ديالي. من تعرفت ليومنا هذا هكا كركر د الشمايت، بالكراكر د الشمايت، بالكراكر د الشمايت ابيبي. والله الا ماشي 300، 3000 ال message، راه مصورهم وحاطهم في فيسبوك. 3000 ال message احب اللي عندي غير في مؤخرا، من طلعت كنهضر على الحبة وكنهضر على السكس وكنهضر على هذا الشيء بهذه الطريقه. اللي انا اصلا في الاول راه تعرفت بهذا الشيء في انستغرام، راه كنت كنهضر، كنت la glace كنشدو وكنبقى نمصو في live بيبي بولو، كنشدو وكنبقى نوري البنات كيفاش يديروا يمصو. كانوا كيطلعوا معايا بنات كازاويات، كنا كنبقاو نوحوحو في live وكتسجلوا ال live، كتحطوا الحكومة بلا ما حنا نقولوا حتى شي لعبه. والناس القدماء اللي كيعرفوا راه كانوا كيتفرجوا في كل شيء وكيعرفوا كل شيء. انا كنت كنجيب موناضه، موناضه ديك ديال بحال ديال الدرهم ديال المغرب، وكنبقى نحس فيها في live. يعني اللي كيبغيك كيبغيك، ماشي حيت قلتي ولا هزيتي ولا طلقتي غيبغي بنادم يشد عليك. واللي شد عليه شي حاجة بغى يكرهني غيعطيني شبر ديال الثقة باش ما يوصلنيش الشر ديالك، فهمتي؟ حيت انا نيتي غلا من اقوى من داك الشر، من النية اللي عندك انت. هذه متاكد منها انا 100%، حيت عارف شنو هز معايا حنيني. El més profund dels sons, però qualsevol animal que hagi حالتك انت. aquests assassins calculadors. البنات يسيروا، الله يسهل عليكم يا البنات، والله يخلي لكم صحيحتكم، واللي عندها شي وليد الله يخليه لها، والله يعطيها العز هي وياه، ويبعد عليها كاع الشميت اللي كاينين في الدنيا، ويعطيكم ما كتمناو يا ربي الحبيب. الله يسهل عليكم، وما تبقاوش تشوفوا موراكم البنات، دائما شوفوا غير القدام، ما تبقايش تشوفي موراك ابدا. الحاجة اللي درتيها نسايها، صافي عشت مع نتفكر الزوينه، ما نتفكرش الخايبه. راه عرفتي علاش دائما حنا كنبقاو مرضات في صحتنا؟ شي شخص كندوزو معاه واحد الطوبي ديال الحياة واعره، كيجي واحد النهار، حيت شوفي اي علاقة عندها بداية عندها نهايه، ولا تكون عاقد ابنتي عندها نهايه، الموت. عاقد وموت، يمشي يموت يعقد، مش غديري تقاتلي مع القدر يردولك. كوني متفاهمه في الاوضاع ديالك عمي، اتقى الله راه حنا قد ولادك. يعني كوني متفهمة الاجواء الحياة، parce que حيت تشوفي الدين كيقول حاجة والحياة فيها بزاف ديال الحوايج مختلفين على شنو كيقول الدين. فانا نعرف نتعايش وسط من هاد السبوعه، نعرف كيفاش انا نتعايش باش ما ياكلونيش ويفرسونيش، حيت الدنيا عامرة دياب وسبوعه. الا ما كنتيش انت ديبا غادي يردوك لابوءه كما قالت مولينيكس البارح، وغيديروا بك ما بغاو. واش فهمتي هذاك المثل اللي عطات مولينيكس البارح بالحيوانات؟ الناس اللي كانوا كيتفرجوا في ال live ديال عنده الحق، وحق الله حتى عنده الحق، اقسم بالله. انا بقيت كنقول واو على هذا الكلام ديال مولينيكس. après مولينيكس دائما كيقول كلام واعر، ولكن البارح زعما نهار على نهار كنزيد انا نتبهر في الذكاء ديالو، في هذاك الشيء ديالو. واخا نتوما كتشوفوا يعني ذكاؤه فين وصلوا وشهرته فين واصله، ولكن صراحة الله الطريقة باش كيهضر وهذا وشرح في هذيك الحيوانات وقال يعني شرح كل حاجة في محلها، عجبني الحال. وفي نفس الوقت حسيته كيشرح مش 100% انه كيشرح اللي كاين مونيك صراحة الله. وهذوك الامثلة اللي عطاها للنساء، اقسم بالله اثارات ديالنا كلهم كاينين كيف ما قالهم كيف ما كاينين، كيف ما قالهم كيف ما كاينين. عزت عزك دلها تدلك، لا اقل ولا اكثر. رضيتي تكوني كلبه دائما هو هو مور الراجل غتبقاي هو هو. يعني شوفي نقول لك، اقسم بالله اللي تفرج في ال live ديال مولينكس البارح وتصنت لهاد الهضرة اللي قال، كان كيهضر مع هذيك البقرة ديال هذيك البقرة ديال الطاليان، هذيك عا بقرة بالنسبة لي انا، والصراحة الله قال لها انت بقرة، من قالها انا عجبني. عرفتي شنو؟ انا كيبرد ليا قلبي، صريح والهضره في المنطق وكاينه المعنى. المهم ما علينا، هذاك الشيء اللي قال مولينكس كاين. وانا الصراحة الله مولينكس بزاف ديال المرات كنحس بافكارهم كيشدوا الافكار، افكاري كيشدوا افكاره، حيت هو كبر مني، افكاري كيشدوا افكارهم. اقسم بالله العظيم من المواضيع ديال النساء عنده الحق 90% في هذاك الشيء اللي كيهضر فيه على النساء، عنده الحق، ماشي حيت انا اللي كنعطيه له، حيت الحق باين راسو، واش فهمتي؟ حيت الحق كيبان بوحدو. ما علينا، هذاك الشيء اللي قال مولينيكس عنده الحق فيه، ولكن بصح شوية القيمة وشوية الهيبة وشوية هادي وشوية هادي وشوية هادي، ما يبقاش بنادم ديال مو مدلول. راه ما جيتيش لهاد الدنيا باش تكوني مدلوله الراجل ولا الشماته ولا كما كان نوع، واخا يكون الدين ديال ماه سايق القمر سايق الدنيا. اختي انت راه عندك مبادئ وعندك personnage ديالك، في الاخر وفي الاول كترجعي للشخصية ديالك، ما كتبقايش في الشخصية ديالو. البوسان كيتسالى، الحوا كيتسالى، التعامل الزوين كيتسالى، 7 ايام في الباكور كتفوت، والواقع المر هو اللي كتعيشي فيه مع داك الكيدار، هو اللي كيدوزك منه هذاك الشماته. واش فهمتيني؟ انا راه كنشوف غا راجل، انا بصفتي كمثلي، انا كيجي عندي راجل يبدا يعاود لي على مرته انا غنقيش، اسمح لي انا خويا راه غا زامل، OK انا راه ماشي عندي والده، انا راه ماشي حلال في القران، راه المراة اللي حلال، OK المراة اللي حلال، انا غا خضروا بيا الطعام. واش فهمتيني؟ بغيتي تضربني ضربني، بغيتي تضربني خليني تلقى اللي يضربني انت وجهك. يا اختي الفم هذاك الغلط، الهضرة بزاف، وكنهضر صريح، ما عندي علاش نبقى ندرك الشمس بغربه. باقا شي حاجة كضرك؟ حنا راه في 2024 وداخلين في 25. بنتي، اللي عطا زكو لهلا يفكو، واللي رضات براسها للدا الله يعطيه ليها، واللي بغات الهم والمشاكل الله يعطيها شي راجل اللي يبقى يولد فيها، يحمل فيها يحمل فيها، تخلي لها شي 12 في كرشها في جنابها. اويلي على القحب المنقب المغطي، المنطق ولا كيخلع، المنطق ولا ساعات ولا ساعة اخيره. قال لك تيقولوا لها واش فهمتي؟ الو تركيا، Günaydın، انا تركيا صاحبتي، كراكي اي انا تركيا. الو كي papi، كراكي الحب، كراكي الزين، mi niña، mi hermana، mi guapa، mi preciosa، la bombom. الو تركيا، واش سمعتيني البنات؟ وما بقاو خواتات وغالغدارات ومليكه والكوينين. طلقيني طلقيني هادي، خلينا نهضر في المنطقه، في la logique. بالك من القحوب اختي. واش الرجالة ولاو يهبطوا عيالاتهم من المغرب vacances ويجيو عند الزوامل يضربوهم؟ راه العجب لك حال في الدنيا، وفي الاخر تلاقاوك في الزنقة يبداو يتناغزوا عليك هي وراجلها. لما العيالات اللي كنقول لكم واحد الحاجه، العيالات اللي كيتمشاو في الزنقة وكتشوف زامل وكدير راجل ها ها، كتوريه شنو يدير. يا الواسعه، يا الخانزه، يا المارجه، عمرك شتي الزوامل حطب جهنم كيتمشى على رجليه؟ عمرك شتي الفساد غادي كيتمشى على؟ العجب في الدنيا هما الزوامل، العجب في الدنيا هما الزوامل. كتشوفي العجب واقف على جوج رجلين وغادي كيتمشى، قردي وديري في الصاك. اما كانت معاها العجوزة الشارفه اللي ما كتفاهمش هي وياها، كيوليو يتفاهموا على الزوامل وكيوليو في الناس مع بعضيات. شوف شوفي كي كيدير نضحكني. هي وعجوزتها كيوليو حلوين عاد ديك الساعة اللي شافوا فيها الزامل. وانا بغيت لكم مصيبه، راه ولدكم غيخليكم في الدار يا القحابيه الواسعة المشرقات، كتنقيو الجنجلان، كتوجدوا الرمضان، وغيجي يضرب السوعه بقلاويها اللي فيها البنه، حيت داكشي عندك كاع مبنيين. عادي، من حقه، حرام ولا حلال. رجال في اوروبا، كاين رجال في اوروبا، كاين رجال في اوروبا مزوجين بعيالاتهم وفي ديور عيالاتهم. اقسم برب الكعبه، وحرام عليا ديني ولا كذبت عليهم، اكثر من الزمله اللي فيها. بغيت شي حاجة اخرى، علاقة شي حاجة اخرى، الله يعطيها ليا معاكم، لان كنت نقول حاجة ما كايناش. ويلي شوية نبدا نحكي معاكم الجزائريه. ردي بالك شوية اختي، شوية اختي، وندخل لكم اللهجة الجزائريه، حيت انا قحبه متفهمه وكنفهم تقريبا اجمع اللهجات. حتى التونسية غندخلها. عاد التونسيين عندهمش باقي الحاج البوندا كاني كيجيوني باردن. حاول حاول، دار الدعاره مغربية تخشي الزبوبه في اوروبا. الا كان كاين شي تونسي عنده الحاج البوندا كاني قبضه وقبضه 74، يصوروا لي الله يرحم لك الوالدين، ودوز الانستغرام. راه عندي اسماعيل الدومتي، انسانه واسعة وكتموت على اللوفه، ولكن في نفس الوقت عندي السوا من كتلقى الانبوب مليح وزوين كتزير عليك وبحال الكلبة كنتجمع من اللور ملي كيكون الحاج البونداكاني. وفي نفس الوقت كنعرف نجفف، كنعرف ندير كل شيء. هذاك الشيء اللي ما كديرش مرتك هو اللي كندير انا. les positions، كوز ديال في الطواليت، كوز ديال في السقف، حتى كيما بغيتي دير ليا. هذاك الشيء اللي باقي ما تعلمتي وباقي ما درتيش كنديرو انا. هذوك التجارب اللي باقي ما وصلتي ليهمش انا غنوصلك ليهم. كندير ماساج انت وجهك، الا كان كيعجبك ال massage completo ندير لك massage completo، ما كانش كيعجبك massage completo ندير لك ماساج باش تقيم، حيت نتوما راه وليتو مشكوك فيكم الامر، وليتو اكثر منا حنا اللي تدفعات لنا الخريه في ايام الغفله. نتوما جيتو عاول البارح، كبرتو مع الرجال وعشتو مع الرجال ورباوكم عيالات وكبروكم رجال وضربتو السواوي. راه ما كاينه معنى الانسان، راه ما كاينه معنى. المهم، بالنسبة للعيالات اللي كيعطيو الرجالات ينعسوا معاهم من الله، حرام في حرام في حرام. يوم القيامة الله عز وجل غادي يرجمكم بالحجر، حيت كتهزوه من اللور. ما يمكنلكش تهزيه من اللور، الزوامل كاينين. لا امبا خصك تعطي لراجلك الرخصة باش يقدر يضرب السوا، متيبان، الشباكيه، الخوخ منفوخ، السواوي المزيرين. كنتواركيو كتدربو كنترعيد. ما كديريهاش بلا ما كديريهاش، واخا تضربي بطبونك حتى 2009 تما غتبقى يابسه. هو غيجي يضرب السوا، واحد الخوخه منفوخه كدلي حناكه من كتلقى راحتها وكيطلع مع هذاك الفيتامين. باش نقول لك، كبحال تقولي كتشعليني، كبحال بريكه شمعة كتشعليها ولا شي حاجة وقيده عينو. ياسين صورني صورني شي تصويره كنبان طبونه. دائما انا صراحة الله طبونه وكتحزدوني، كيموتوا فيا انايا الرجال يا اختي. كنضرب ال konjac، كنسرطا، كندير بحال رضا الشينويه قحبه غا انا. عرفتي علاش ما نايضليش الكركوره البنات؟ كنهضر معكم la vérité اختي، والله ما كنكذب في حاجه، كنهضر معكم la vérité. ما نايضليش الكركوره اختي حتى ما كنسرطش الماني. انا الماني كنسرطو في حاله وحده، الا كان الزلال عجبني وحواه ناضي ودمو سخون وهو سميمر وعنده يا اختي الزغب في رجليه والسويقه في سديد دير هنايا، اي على سديد دير ليا انا كيدير. ايه واش غادا نقول لك؟ No, eso no me metería si un abogado me dijera: "Claro, tío, esto". البنات دابا كتحزوني حيت كنعطي ترمتين، ولا حيت الرجالة كيبغيو يضربوا الكوك. Si te sale el tiro por la Culata. زك محكوك السوا بالحلاوه. Pues nada, عرفت كتحسدوني. y las memoriales. حسديني كوزي الغربي يا الواسعات، وليتو تدحسوا معانا في الامارات يا القحاب يا الخنزات. حق اجي اجي اجي، راني عاد تفكرت المارجات المعدودات الخنزات اللي في الامارات ولاو كيعطيو الترامي متقوبات وسعلوا بداك الشيء من القدام، خرجوا به الريوسه كبار قد البوطه. او اختي هما ينوضوا يكوزوا كاك حقا الواد نطيحوا السوق على الزوامل. اللحم بقلاوي ما كاينش كيف حالك، هناك الله. علاش انت الراجل ما كينعس حداك كتنعس؟ حنا ما كنعسوش الزوامل. كنساليك مقلب شوية في القليقلوات، شوية تلقايني كنلعب ليا في الحويجب، شوية تلقايني النيف الا كان كبير وفيه ما يدار وفيه من يتشد وداك الشيء كنشدو. ويقدر الراجل وهو ناعس وانا ملك نقدر ندخل له في الحلم ديالو ويعاونو ينوض يشرك ليا الصباح مع العشية مع الفجر. شكون الرابحة والناجحه؟ انا اللي كيتهلاو فيا الرجال وكيساعدوني، كيخليو عيالاتهم في الدار وكيجيو يتعاملوا معايا كبحال الطوبه السكر. عليكم السلام من قال السلام.